شو بك؟ هذا آخر مرة بسألك. بالحلقة الجاية. شربانة؟ بتفلي هلا من عند مارك، ما تجنني. ما رح خليكي تروحي هيك. شوي شوي. آخر الليل. اللي بيزل على البيت منه رجال. يوميا بعد الأخبار على ال MTV.